بتعاني من اصفرار الاسنان والجير، جربتي كل حاجه وما جابتش معاكي نتيجه؟ تعالي اقولك على الحاجه الوحيده اللي هتجيب معاكي نتيجه وهتغير اسنانك 180 درجه. هتشيل الجير تماما والاصفرار والسواد، من احلى الحاجات اللي جربتها وجابت معايا نتيجه من اول استعمال. هتخلي اسنانك بيضه لؤلؤ، هتشيل كل الجير تماما. جربوها وادعوا لي، استحلفك بالله. لايك وشير وصلوا على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. اول حاجه هحتاجها معايا وهي تومه صغنطوطه كده، فص واحد بس من التوم. عايز اقول لك التوم مطهر ويقضي على البكتيريا اللي في السنان واللثه، وكمان بيقضي على مشاكل الاسنان. انا خدت فص واحد زي ما انتم شايفين، وهبدا ان انا ابشره. انا عايزاه يكون ناعم على قد ما اقدر، فانا هنا هبشرها الفص الواحد ده. وما تكتريش توم عشان برضو ما يعمليش التهابات او حساسيه. اقسم بالله عايزه اقول لك من احلى الوصفات اللي هتجربيها للاسنان، تبييض ونظافه وتعقيم في نفس الوقت، كمان هيخلي الاسنان زي القشطه. انا هنا بشرت الفص التوم بتاعي. بصوا ما شاء الله عملت برضو كميه حلوه مش صغيره، يعني تقدر تقعد معايا في التلاجة. هنا هضيف عليه معلقه صغيره جدا من معجون الاسنان اللي انا بستخدمه. اي نوع معجون اسنان انت بتستخدميه حطي منه. تمام، انا هنا حطيت معلقه صغيره جدا، مش هكتر اكتر من معلقه. طبعا انا لما باجي اعمل كميه بعمل كميه تكفيني اسبوع واشيلها في التلاجة وتقعد معايا ان انا استخدمها وقت ما احب. هدمج الاول الثوم مع معجون الاسنان بالشكل ده. اتاكد بس ان المعجون دخل في كل المكونات زي ما انتم شايفين كده. هبدا اضيف عليها ربع معلقه صغيره من الملح، ويفضل يكون ملح البحر عشان ما يعمليش التهابات. الملح مع الثوم من الحاجات الجميله جدا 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 في تفتيت الجير، وكمان في ازاله الالتهابات والروائح الكريهه، وكمان في ازاله مشاكل الاسنان. عايزه اقول لك خطيره. بس لو عندك جروح في اللثه بلاش من الوصفه دي خالص. لو عندك جروح اللثه عندك بتنزف، بلاش الوصفه دي نهائي، عشان هتعمل لك التهابات وهتعمل لك حرقان في اسنانك يعني شديد جدا. فانا بلغتك اهو قبل ما تستخدمي الوصفه. ده للناس اللي عندها جروح سنانك بقى فيها اي مشاكل زي روايح كريهه، اصفرار، جير، سنانك فيها غمقان شديد من الشاي والقهوه اللي بتشربيها كتير. فعايزه اقول لك الوصفه دي هتبقى خطيره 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 جدا معاكي. هاخد كمان معايا معلقه صغيره جدا ممسوحه من دقيق الرز الابيض. عايزه اقول لك دقيق الرز الابيض من الحاجات الجميله اللي بيقضي على الجير، وكمان بيخلي الاسنان بيضه زي القشطه. ده غير انه كمان بيشيل اي بقايا في الاسنان، اي بكتيريا، من الحاجات اللي بتعمل مؤشر خطير للاسنان. هقلب كل ده لحد بس كده ما يبقى معايا، لحد ما يبقى معايا بالشكل اللي انتوا شايفاه ده، شكل الرمل كده. هضيف هنا بقى عليها معلقه صغيره مليانه من منقوع القرنفل. من منقوع القرنفل زي ما احنا شايفين، انا حاطه 5 وحدات على نص كوبايه ميه وسايباها لمده 24 ساعه. هيبقى مركز معايا بالشكل اللي انت شايفاه ده. تمام. هنا بقى هضيف معايا معلقه مليانه صغيره من القرنفل. عايزه اقول لك القرنفل تحفه تحفه بجد عن تجربه للاسنان، وكلنا اكيد عارفين ان القرنفل خطير للاسنان في ازاله الالتهابات، وكمان في ازاله البكتيريا، وكمان في ازاله روائح الكريهه، خصوصا الناس اللي نفسها بيبقى وحش اول ما تصحى من النوم. جربي الوصفه دي، اقسم بالله خلال اسبوع واحد هتلاقي ريحه النفس بقت خطيره، بقى ما فيش روائح كريهه نهائيا. دي تحفه. قلبتها بقى لحد بصوا ما بقى معايا عجينه بالشكل اللي انت شايفاه ده. شايفه؟ بصوا الجمال. خطيره يا جماعه خطيره. هنا هضيف عليها اخر حاجه وهي معلقه صغيره من خل التفاح. خل التفاح من الحاجات الجميله اللي بتقضي على الروايح وكمان بتقضي على البكتيريا. ده غير بقى ان بتدي لمعه للاسنان تحفه تحفه، بتدي لمعه كده خطيره. بس انا بستخدم خل تفاح. لو انت مش حابه تستخدمي خل تفاح او ما عندكيش اصلا، استخدمي الخل الطبيعي بتاعنا العادي ده، عشان ازاله الروايح اللي هي الكريهه او الروايح الصعبه للاسنان. بصوا بقى القوام بتاعها بقى عامل ازاي. دي انا بشيلها في علبه واشيلها في التلاجة بتقعد معايا لمده اسبوع. بصوا الجمال. طبعا لسه هوريكي احلى مؤشر هتعملي بيه تقشير للاسنان، هيقضي على الجير تماما وهيخلي الاسنان من الحاجات الجميله اللي بجد هتبقى في وشك. لو لسه مش متابعيني تابعيني، وما تنسيش تصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. ويلا بينا نشوف الوصفه. بصوا الوصفه اللي احنا هنعملها دي من احلى الوصفات اللي هتستخدميها في ازاله الجير. هاخد معلقه من دقيق الرز، ويا ريت يكون خشن شويه علشان يشيل معايا كل الجير اللي في الاسنان،
ويخلي الجير كده مش موجود في الاسنان ابدا. انا ده بستخدم دقيق رز اللي هو ده. بصوا هو فيه حبيبات لو احنا شايفينه. ده من احلى دقيق الرز اللي انا بجيبه من العطار. هاتي من العطار قول له عايزه دقيق رز خام، عشان في عطارين بيخلطوه بالنشا. قول له عايزه دقيق رز خام معلوش اي اضافات. انا بحب اجيب دايما كل حاجه خام معلاش اضافات علشان خاطر تديني النتيجه اللي انا عايزاها. هاخد ربع معلقه صغيره من البيكربوناتو. ده خطير جدا في تفتيت الجير نهائيا من الاسنان، وكمان من الحاجات اللي بتخلي السنان بتلمع. بس ما بكترش، انا بحط ربع معلقه مش اكتر من كده على ربع معلقه صغيره برده من الملح. وزي ما قلنا الملح خطير جدا معايا في ازاله الجير والروائح الكريهه والالتهابات، وكمان بحاجات من الحاجات الحلوه اللي بتخلي الاسنان بتبرق. هقلب بقى كل القمر ده. شايفين البودر عامل ازاي؟ لو احنا شايفين الحبيبات خطيره يا جماعه، جربوها عن تجربه تحفه. هضيف عليها ربع معلقه صغيره من ميه القرنفل بتاعتنا. ربع معلقه، مش هكتر اكتر من ربع لان انا مش عامله كميه كبيره ولسه في حاجات تانية هحطها. هقلب بس لحد ما يبقى معايا كده المكونات زي الرمل. شايفه؟ مع ربع معلقه من الخل، ربع معلقه صغيره. بصوا بقى هنا الفوران اللي هيفور ويفتت كل الجير في اسنانك. بصوا اهم حاجه واحنا بنحط السوائل نتاكد ان احنا مش حاطين كتير، علشان انا مش عايزه الوصفه تبقى سايله. انا عايزاها مجرد انها تبقى مؤشر او اسكراب خفيف كده يقشر كل الجير ويقشر كل البقايا اللي بتبقى في الاسنان او الطبقه اللي هي بتبقى عازله على الاسنان. هنا هضيف عليها ربع معلقه صغيره من اي معجون زي ما اتفقنا. المعجون ايه فايدته ان انا احطه؟ اولا بيديني ضعف الفوائد، ثانيا بيديني احساس الرغوه ان انا لما اجي اغسل سناني كاني بغسل سناني بمعجون بالظبط. هي دي الفكره بتاعته. مش عايزه تحطيه براحتك، بس انا بالنسبه لي بيديني احساس ان انا اكني بغسل سناني بمعجون بالظبط، بس انا ضايفه عليه اضافات قويه انها تشيل كل الحاجات اللي عندي وفي نفس الوقت تديني النتيجه الضعف. هنا انا قلبتهم كويس وده القوام اللي انا محتاجاه. طبعا لو انت مش حابه تضيفي معجون ده براحتك، انت ممكن تضيفي نقطتين من ميه الحنفيه عادي اللي هي تبقى معايا كريميه، اهم حاجه بالشكل اللي انت شايفاه ده. تعالوا بقى اوريكم القوام والجمال لما باجي اغسل بيها سناني. بصوا يا جماعه، اولا سهله في الفرد زي ما انتم شايفين، يعني لما باجي اغسل بيها سناني بقى بتبقى احسن بكتير كمان، لان طبعا السنان غير الايد، بس انا بوريكي القوام بتاعها. بصوا تحفه. ده اولا الحبيبات بتاعتها خفيفه جدا وما تجرحش الاسنان ابدا ولا بيجرى اي حاجه. بصوا هي اساسا عامله ازاي، ناعمه جدا خطيره. بصوا تحفه يا جماعه، تحفه ما بتاذيش الاسنان نهائي. كل اللي انا بعمله ان انا بعمل حركات دائريه ولفوق لتحت. ده كده انا بغسل اسناني بالطريقه الصحيحه اللي بجد هتجيب معايا نتيجه. مره في الاسبوع، مرتين اتنين بس، مش اكتر من مرتين، مرتين اتنين بس. شوفوا الجمال، شوفوا القوام، تحفه. تعالوا بقى نشوف القمر التاني. بصوا بقى قوامها عامل ازاي، انا عايزه اوريها لك هنا. اولا ناعمه جدا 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 جدا. بصوا بستخدمها قد ايه؟ بستخدمها مرتين اتنين برضو في الاسبوع، بس دول يوم اللي هي ايام متفرقه ما تبقاش مع بعضها، علشان بس الاسنان ما تبقاش تقيله عليها الخلطه. وكل اللي انا بعمله ان انا بغسل اسناني زي ما انتم شايفين، وحركات طبعا دائريه ولفوق لتحت، وبغسل بيها اسناني لمده دقيقه. واتفرجي على الجمال، هتخشي تدعي لي من قلبك. من احلى الحاجات اللي جربتها وعجبتني جدا فعلا ومداومه عليها. جربوها وادعوا لي. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وفعلوا الجرس عشان كل جديد يوصلك مني اول باول. شير الفيديو ده لاصحابك عشان يستفادوا معاكي. ما ننساش نصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. ولو لسه مش متابعيني تابعيني عشان تستفادي مني كتير. باي باي.